هاني من داخل البطاطا خامجة. ها شفت؟ هاي البطاطا العادية متاعنا، هذه البطاطا العادية. ها وين ولي المستهلك يشري الكيلو هذا بدينار ودينار و500، خير له من اللي باش يشري كيلو من البطاطا الخشينة هذه ب 2000 وب 2500. تساعدوا، هذه خير. كان باش تواصل على الطريقة هذه نستغنيو عليها البطاطا وتولي أزمة باش تكثر. الأزمة في المستقبل تكون أكبر من هكايا في البطاطا. هذه يا وليد عمي ال partie اللي تشوف فيها كانت تجيب presque تجيب نتاع moyenne نتاع 80 90 صندوق. هذه السنة المحروثة البقعة هذه، السنة presque نحينا منها 14 صندوق. شوف l'espace هذه الكل، يعني في حال ça va pas حتى تعرف على الحيط هاك تشوف فيها. السنة ما لا رك لا مكروه. هذه في حال البطاطا الخامجة. ها مازلنا يا ربي لا مال عليك هذيك. ها شفتها وين وصلت بينا الحالة السنة، حالة لا. شفت هذا الفحل متاع البطاطا متاع السنة. هاني من داخل البطاطا خامجة. ها شفت وين وصلت بينا. هذه normalement هاي البطاطا العادية متاعنا، هذه البطاطا العادية. ها وين هذا الفحل، هذا ما تباعش، هذا نخزنوه ونعاودوا نزرعوها في الشتاء. السنة هذا السنة باش الفحل ما نتصورش كان باش يبقى العام الجاي، خاطر الكمية متاع البطاطا ناقصة باش نتلزيو باش نبيعوه. يعني في المستقبل في البطاطا الشتوية ولا الربيعية مانيش نلقاو باش نزرع، مش باش يلقى الفلاح باش يزرع البطاطا، خاطر هذه مطلوبة ياسر في السوق. تولي المستهلك يشري الكيلو هذا بدينار ودينار و500، خير له من اللي باش يشري كيلو من البطاطا الخشينة هذه ب 2000 وب 2500. تساعدوا، هذه خير، خاطر كل انسان وكل قدير وقدره، ما مش الناس الكل تقدر باش تشري البطاطا هذه. هذه نجموا كثير برشا باش نستغنيو عليها من البطاطا الشتوية نتاعنا هذيك الفحل. كان باش تواصل على الطريقة هذه نستغنيو عليها البطاطا وتولي أزمة باش تكثر. الأزمة في المستقبل تكون أكبر من هكايا في البطاطا بالنسبة كبيرة للمستهلك التونسي، باش نخسروا برشا منه الفحل هذاك السنة. بحاول ان شاء الله من نحن ان شاء الله ما نوصلوش للنتيجة هذه، ان شاء الله ربي يحرك اسبابها وكهو، ان شاء الله ربي يحرك اسبابها.